يبا شيء اكيد المتكلم المتحدث عنكم محمد فرفور سعدون النسخة الاصلية. تعالوا لك حتى الفرح بيزد مقيس وفي الرئيس. تعالوا لك تصعد ضد الناصرية. لا يشهد العباس لا دخل بكس المكر العوجية. لا نجمك بداية العلوية. لا نجمك بتحدي دخل في اسمك سلسلة. لا تلعن اسمك حلاوة الشعرية. تعالوا لك من بلعت العرب من بداوية. ولك تعالي تفارق الطيزين الطيزين يقول لك صوف الرئيس. لا وحق هو علي لا دخل بكس ما قدرنا فيه تطلع من سمك حتى الخيس. تعالوا لك لعني سمك يا ابن الفطيس. تعالوا لك بنبلغ العير. ولك انت كلك فرخ حدث لاني ثم فرر التاكلي لك حبلاش وعلى كسمك نفريك كباب لاني ثمك من ورا الباب لا تو على كسمك انقلاب لاني ثمك ولعب على كس هالكلاب. تعالوا لك بنبلع في العرس كيف تقول حمود بن فرود معتزل. لا يشهد العباس لاني ثمك بالبدل او على كسمك لا اكثر الاعتزال. لاني ثمك من ورا النقال لا تحس كسمك لا لعب على كسمك حتى الجهال.